مباشر من تل ورد. الانترنت كثير ضعيف هون، ما في تغطية. تل ورد وهاي ابو دادي ان شاء الله قريبا بتكون معنا. اليوم سيطرنا على تل ورد، قرية الطامي والمغارة. مجموعات طرماح تابعة لقوات النمر. تماما ميم دال. وهاي تل الأسود اللي سيطرنا عليه أول امبارح، كمان مجموعات الطرماح كمان صار ورانا. وهاي تحتنا صارت قرية الطامي اللي سيطرنا عليه اليوم. كمان شبابنا فيها مجموعات الطرماح. السلام عليكم.